بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم. يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا حفيظ يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا رب يا مقيت يا رب يا مقيت يا رب يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله يا حسيب. يا حكيم يا حي يا قيوم يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان نخفي منك بنفحة خير تغني بها عمن سواك. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح قريب. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا معيد يا ودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا رسول الله يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي. يا الله يا حسيب يا قوي يا متين يا متين يا ولي يا متين يا متين يا متين يا قوي يا ولي يا قوي يا ولي يا متين.